وينكم مية وين؟ فما موضوع نحب نحكي فيه وما معاش نحب نحكي فيه. لو فما طفل ولد الزوز يتبكى على الزبي وعلى خالك هربت عليه والزبي وهي تبكي خالك هربت عليه كما حكيت الأخرى فهمت يا محلاها وتهبل وتهبل وشبكات واحد طول مرة الأخرى كي حكاني معاش يحمل ريحة ترمتها والأخرى تقول لي راه وكذا وكذا حشمت جاوبتهم قلت له شنرجعوا له الموضوع متاع الزبي هذايا قلت له انت تحب ترجع له تحب ترجع له قالت لي لا قلت له ما نش بيك تبكي يا زلمة قالت لي كي نرجع له عاود يخرى فيه وكل شيء ما عادش نجم نعيش معه وانت قلت له شبيك تحب ترجع لها قال لي انا يبكي قال لي انا نرجع لها للزبي انا نرجع له كيف كيف ما عادش نعاش نحملها يقول له شبي ربكم الزبي تبعدوا الزبي الزبي جوني ماغ الزبي معناتها ما عادش تبكيو في التلاوز ما عادش تبكيو للعباد الاخرين وزيو الزبي كون خبرة على روحك الزبي قلت لك يا طفلة تونسية عمل كمل عمل كرار اخرج من الريف اخرج من اخرج كي تكبر شوية شوف كيفاش تقرا عمل حاجة حاول حاول عمل بيرمي شوف كيفاش شكري برتمان صغير اخرج اخرج من دار بوك وامك بوسهم وقول لهم خلنا نمشي نقصد ربي على روحي فهمت عباد حرقت عباد دبرت روسها عباد كانتر ولا تبيع بالكانتر ولا شنو نسميوها قرينا مهندسين حياتهم كامله في الخارج حكومه تصرف عليهم يجي يعمل لنا زبوبنا قنطره معوجه ويربي الكرش ربى في شهر خرام تاع الزب قوم نايك من البير ويزي من ريق البرد تاع زب ورمك قوم نايك الزبي قوم اخدم نايك داخل خارج قهوه في يدك وبسيجارو كريستال ولا مالبورو مالا قحبه متاع زبي قوم نايك عصبه يخدم بلادك هربتونا من الزب ورمه البلاد زب تمشي تقرك تمشي تكتاب يديك مكاتبك دخل رقتك في كتابك شلك ديما نقعد نشلك وحتى لابس صباطك هاي شلك الزب نكطيش الكزمة في الكياس امسح نايك يا منايك ناين زو نيشت ناين